صلى الله على محمد ما يتركنا، فيفتح باب الجنة للنبي صلى الله عليه وسلم. الله يجعلنا وإياكم من أهلها. ثم تدخل، يدخلك إلى أن يسكنك قصرك. من تتمنى تشوف هاللحظة غير النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة؟ أبوك ميت، الله يجعله في الجنة، قل آمين. أمك ميتة، الله يجعل عظامها ما تمسها النار، قل آمين. إذا كنت مؤمنا بالله ورسوله ستراهم بحول الله في جنات رب العالمين، ستسعد نفسك.